بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نرحب بكم في هذا الدرس، المقطع المتجدد من درس الاهتزازات. نواصل مع الدوزيام شابيتر المتعلق بالفورماليزم دو لاغرانج. نذكر سريعا أن l'objectif تاعنا dans ce chapitre هو la détermination des équations différentielles du mouvement. وقلنا l'avantage ou l'objectif يعني l'intérêt de déterminer ces équations هو أنه يسمح لنا نديرو لا كونسيبسيون الدياغنوستيك، نديرو عدة معلومات، نعرفو السيستم كيفاش يتحرك، ونقدروا من بعد نكسبلواتيوهم pour la conception des structures, pour le diagnostic des machines tournantes. المهم نحتاجو نعرفو les équations différentielles تاعنا. كنا هضرنا على l'oscillateur وهضرنا على الديغري دو ليبرتي وهضرنا على لا موديليزاسيون مع ريسور امورتيسور. اليوم راح نابليكيو لو فورماليزم دو لاغرانج، نتعلموا شنو هو ونحاولوا نطبقوه على ان سيستم. في الحقيقه ماشي على لو سيستم، على لو موديل دان سيستم، لو موديل ماس ريسور دان سيستم. اذا نبداو على بركه الله. Le formalisme de Lagrange est donné par cette équation هذه. هذا هو le formalisme de Lagrange. نشوفوا باللي T représente l'énergie cinétique, U représente l'énergie potentielle, D représente la fonction de dissipation, l'énergie de dissipation, ou W représente le travail des forces extérieures. En cas où il y a un système forcé, on a appliqué l'oscillateur forcé وبسبب تدخل ان élément extérieur, une excitation à la fois extérieure. إذن T représente l'énergie cinétique, U représente l'énergie potentielle, D c'est la fonction de dissipation. Bon, l'énergie cinétique l'énergie potentielle على بالي تعرفوهم وراح ندير لهم كنا درنا رابيل من قبل introduction et rappel هضرنا كاع عليهم. ولا fonction de dissipation هي n demi C Q point au carré. وشنو هو C؟ C هو le coefficient d'amortissement. Le coefficient d'amortissement. و Q هو la coordonnée généralisée اللي حكينا عليها. شكون هي la coordonnée généralisée؟ هي le paramètre indépendant. كنا حكينا على le paramètre indépendant ونسيت باش نقول لكم بلي le paramètre indépendant هو la coordonnée généralisée. هذا شنو كي تتلاقاو في بعض دوكيومونطاسيون ولا تسمعوا كلمة coordonnée généralisée. La coordonnée généralisée هو le paramètre indépendant. إذا Q هذه هي la coordonnée généralisée وهي le paramètre indépendant اللي قلنا نخرجوه. حنا قلنا الدراسة نتاعنا ندو فيها غير لي بارامتر انديبوندون يكفونا، ما ندوش كاع لي بارامتر باش نقصوا عدد لي زيكواسيون. دبليو قلنا هو لو طرافاي دو ليكسيتاسيون. تكون عندك اون اكسيتاسيون بسببها، راه اذا كان عندك اكسيتاسيون بسببها يصراو الاهتزازات، دونك لازم تحسب لو طرافاي تاعها باش تقدر تخرج لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. زيبوتيز حنا اللي نستعملوهم، الفرضيات اللي نستعملوهم باش نسامبليفيو لو كا تاعنا وباش نبقاو في اطار البروغرام تاع المينيستير. لأنه حنايا راح نقرركم لي فيبراسيون لينيير، ما نقرركمش لي فيبراسيون نون لينيير. سيستم ا فونكسيون دو فورس هذه فيها فلسفة كبيرة. جماعة الميكانيك يعرفوها اللي يقراو جيني ميكانيك، جماعة جيني سيفيل أظن أيضا، جماعة الكتروميكانيك ما ظنيتش يعرفوها، بصح معليش أنا نعطي لكم اللب والخلاصة نتاعها. كي نقول هذا كيفاش زعما مثلا هذا لابوتي هذه، هذا القرعه هذه كي نقول هذه تمثل سيستم فونكسيون دو فورس. واش معناها؟ ديما نخمم هكذا، واش تستلزم؟ معناه كاع لي فورس كي اكزيست، كاع لي فورس اللي ياثروا على لا ماس، على القرعه هذه، كاع لي فورس كي اكزيست ديريف دي بوتونسيال، معناه نقدروا نشتقوهم من ان بوتونسيال. كل القوى الموجودة نقدروا نشتقوها أبارتير دان بوتنسيال. إذا كان كاينة قوة واحدة برك لا تشتق من البوتنسيال، دير في راسك بلي هذا لو سيستم ماهوش سيستم فونكسيون دو فورس، والفورماليزم اللي مديت لكم دو لاغرانج ما تقدرش تستعمله. تستعمل لو فورماليزم الأصلي، باسكو أنا عطيت لكم هذا، عفوا هذا سي ان فورماليزم سامبليفيي ديديي لو كا دي زوسياتور لينيير. إذا كان لي زوسياتور
نون لينيير ما نستعملوش هذا لا فورم هذه، نستعملو اون اوتر فورم باش نقدروا. وهنا تلاحظوا انه يعتمد على كاع لي فورس راح يكونوا هنا، لي فورس انتيريور، لي فورس اكستيريور يكونوا هنا. دوك نتوما اذا كان ما عندكش سيستم فونكسيون دو فورس ولي فورس نو ديريف با دي بوتونسيال، دونك كيفاش تقدر تخدم بهذه؟ تخصك حاجه اخرى، تخصك بلوس، بس كاين دي فورس ما جاوش من لا ديريفي تاع انرجي بوتونسيال، يجوا من حاجه اخرى، دونك تحتاج تزيدهم في ليكواسيون، سينو راك هبلت، باسكو هي في النهايه لا سوم دي فورس. نرجعوا للمبدا نتاع نيوتن. اذا اخواني الكرام، حنا ليبوتيز تاعنا بالنسبه لي دوزيام اني قلنا يكون عندنا سيستم فونكسيون دو فورس، هذه الاولى. ايضا باش نبقاو في لي سيستيم لينيير لازم يكونوا عندنا ديسوسياسيون دو فيبل امبليتود، معناها اهتزازات صغيره جدا، كيما قلت لكم لا ستركتور موبيل دي اهتزازات لا ترى بالعين المجرده وقد الانسان ما يشعرش بها، ولكنها موجوده. دونك حنايا باش نبقاو في الدومين لينيير لازم نهضروا على لي زوسياسيون دو فيبل امبليتود. هذه دو زيبوتيز واش يعطولي باللي ما تكونش عندي ان كومبوزونت، معناها لينيرجي سينيتيك نو ديبون با دو كيو، لينيرجي سينيتيك ديبون دو لا فيتاس بارك. هي في الحقيقه كاين ديك كيما في لا روبوتيك ولا جيروسكوب ولا لينيرجي سينيتيك تقدر تكون تتعلق بالديبلاسمون ماشي بلا فيتاس. وما كلكم تعرفوا انه لينيرجي سينيتيك هي ان دومي ان في كاري، وهذا ماشي دائما. لا فيتاس تقدر تكون فيها ان دومي ان في كاري واشياء اخرى، هذه اللي يقرا لا ميكانيك اناليتيك ولا ميكانيك راسيونال راه يعرفها. بصح حنا كي نسامبليفيو يبقى الكان اللي تعرفوه نتوما ان دومي ان في كاري، دونك هذا يروح بزيرو. كيف لينيرجي بوتونسيال ما تكونش تتعلق بلا فيتاس. نتوما كتعرفوا انرجي بوتونسيال مثلا ام جي اش كيما نقولوا اون ديستانس ماشي اون فيتاس، بصح يقدروا دون سيرتان كا ممكن تلقى لينيرجي بوتونسيال ديبون دو لا فيتاس، ودون سو كا ما تقدرش. اذا نقولوا باللي لينيرجي بوتونسيال لا ديريفي تاعها بارابور لا فيتاس تساوي صفر. واذا تبعوني واش نقدر ندير. هذا لو فورماليزم اللي كان عندنا من قبل نقدر ندخل لهنايا، تبعوني، نقدر ندخل لهنا هذا لاغروندور لانها تساوي صفر، ما عندها حتى معنى، نقدر نزيدها. وهنايا مادام السينيتيك لا ديريفي بارابور ا كيو تساوي صفر نقدر ندخلها هنا وما عندها حتى معنى، تساوي الصفر. اذا هذه هنايا نقدر نخرجها اون فاكتور، نخرج هذا اون فاكتور لا ديريفي بارابور لا ديريفي بارسيال بارابور لا فيتاس، وتبقى لي تي موان او، تبقى انرجي سينيتيك موان انرجي بوتونسيال. ونفس الشيء هنا نخرج لا ديريفي بارسيال بارابور ا كيو بارابور حاجه ديبلاسمون ماشي فيتاس، وندير تي موان او. و تي موان او نقدر نسميها لا فونكسيون دو لاغرانج واللي هو لاغرانجيان. دونك نقدر جو نوبلاس تي موان او نوبلاسيها بال، وهو لو لاغرانجيان تاعنا ولا لا فونكسيون دو لاغرانج اللي تساوي تي موان او. حنا على كل حال ماشي بصيف تخدم هكذا، تقدر تخدم ديريكتومون، بلو فورم. بون راني نزرب بيان سور الفيديو تقدر ترجعوا للور وتشوف بعقلك. نتوما تخدموا بلو فورماليزم هذا، هذه تساوي الصفر موجوده، ومادام نعرف باللي هذه نو ديبون با دو لا فيتاس، دونك نقدر ندير لها اون ديريفي بارابور لا فيتاس ندخلها هنا وما ياثر والو. هذا هو المبدا تاعنا. شوفوا معايا مليح، هاوليك لو فورماليزم اللي مديت لكم انا على حسب لي زيبوتيز. واش يقول لك هذا يروح بزيرو، دونك هذا نقدر نحيه ونقدر نخليه لانه يروح بزيرو. نعرف باللي انا لا ديريفي بارابور لا فيتاس تروح بزيرو، باش ردهم متشابهين، دونك نقدر هذا نجيبوه هنا، كي نجيبوه هنا يولي ما عنده حتى معنى، بصح يعطي لي واحد المعنى. وشنو هو؟ انه نخرج هادو سات فورم ومن بعد نعوضو نسميه ال اللي هو لا فونكسيون دو لاغرانج. سينو تخدم ديريكتومون بلو فورماليزم اللي عطيت لكم في الاول، هو الساهل، فما تزيدش تخدم على روحك. اذا تقدر تخدم هذا لو فورماليزم ديريكتومون، وهذا هو اللي حنا نخدمو به حنا، لينيرجي سينيتيك، لينيرجي بوتونسيال، لينيرجي ديسيباسيون اي لو ترافاي. ولا تحب تخدم بلا دوزيام فورم هذه اللي فيها لاغرانجيان، حيث انه لو لاغرانجيان تاعنا هو تي موان. اذا هنا
تشوفوا حكينا في لوسياتور، كنا حكينا على لوسياتور ليبر ولوسياتور فورسي ولوسياتور امورتي. دونك واش راح نديرو؟ راح نشوفوهم ماتيماتيكمون، ديك هضره عليها فيزيائيا، كيفاش يظهروا في هذا الفورماليزم، كيفاش يظهر الليبر وكيفاش يظهر الفورسي وكيفاش يظهر لامورتي. اذا كان هذا لاغروندور تساوي صفر، معناها ما عنديش انرجي دو ديسيباسيون، ولا الي كونستانت موجوده بصح ثابته ما تغيرش بدلاله السرعه. دون سو كا نقولوا بلي عندي ان اوسيلاتور نون امورتي. علاش؟ لانه ما كاش ضايع لي الطاقه، لا فونكسيون دو ديسيباسيون تيكال زيرو. واذا كان لا يساوي الصفر، دون سو كا لوسيلاتور يكون امورتي، حاجه موجوده اون سورس دو ديسيباسيون دو لينيرجي. اذا كان لو طرافاي تاعنا لا ديريفي دو طرافاي تساوي الصفر، معناها كاينه قوه لكنها غير متغيره ثابته، ولا ما كاش اصلا، دون لي دو كا نسموه ان سيستيم ليبر، يعني ما كاين حتى اكسيتاسيون اكستيريور تاثر عليه. واذا كان لا يساوي الصفر نسموه ان اوسيلاتور فورسي، نسموه ان اوسيلاتور فورسي. اذا رانا كملنا مع لو فورماليزم دو لاغرانج، شفناه. بقى لنا كيفاش نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال. بيان سور ممكن تسالوا على ليكزومبل يعني هاو جاي. دونك كي نلحقوا ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون نديروا ان اكزومبل بور لانه ما تسوش لوبجيكتيف هو utiliser le formalisme pour déterminer les équations différentielles. Donc حنا واش راح نديروا؟ نخرجوا هذا les équations en utilisant le formalisme de Lagrange. إذا هنا ينتهي هذا المقطع هذا، إلى مقطع آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.